بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، من الجنة والناس. सूरह नास, सूरत नंबर 114। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
الناس लोगों के मालिक की और लोगों के माबूद की पनाह में वसवसा डालने वाले, पीछे हट जाने वाले के शर से जो लोगों के सीनों में वसवसा डालता है, खाह वो जिन में से हो या इंसान में से। सूरह नास, सूरत नंबर 114। शुरू करता हूं अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है।